السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين مزيانين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو من الاول حتى الاخير. كما العادة خوتي، خبيرات جداد، مواضيع جديدة غنحلوا ونناقشوا في هذا الفيديو مع مولات القصح. ما راح تغمض عينك. الاخوة والاخوات، كما عرفنا كاملين التريكه الملعونه، التريكه بوكريشه، شجرة الزقوم. كما العادة خوتي، رجعت الحاجه، كلشي كيقول الحاجه، الحاجة رجعتنا من جديد، الحاجة رجعتنا بعوده قديم، بعوده جديده، العفو، بعوده جديده. الحاجة اللي كلشي كينتظرها، الحاجة اللي جاية حتى هي قالت لكم حتى انا جاية وجايبه. شوفوا في الدخله اخوتي، سمعوا، ضربوا لي الدخله. الدخلة كي دخلت قالت، بقى كيشوف فيها واحد الوليد، ما عرفتش واش ولد ولدها ولا ولد بنتها بالضبط، ولكن بقات كتشوف فيه وتقول له انا ما تبدل فيا والو، مازال انا كما انا. والله بصح مازال انت كما انت، ما حيت بنادم ملي كيمشي لديك المقام، المقام الشريف العفيف، مقام سيدنا رسول الله عليه الصلاة والسلام، راه كيتبدل فيه بزاف، ولكن انت ما يتبدل فيك والو، حيت انتم اصلا انتم عائلة عره، ما كيتبدل فيكم والو، ما كيتبدل فيكم لا قلب ولا احساس ولا ضمير. انتم عائلة عاره، انتم شجرة الزقوم، كيفاش يقدر تبدل فيكم شي حاجه؟ معلومة ما تبدل فيك والو. الناس راه كيتبدلوا فيها بزاف ديال الحوايج، انتم غير من الطيارة للتليفون فالبلاصه ابيها فيه، قالوا كما كيقولوا زرب عليك الطير. انتم مازال ما سخنتي حتى بلاصتك، انت دغيا تحطي فيديو في راسك بلي الفلوس ديال اليوتيوب حرام. في راسك شي هادي ديك الفليسات اللي مشيتي بهم من العمرة، قال لك مشيتي تمسحي الذنوب، باش حنتي الذنوب من بذنوب واحد الام اللي كنتي كضربي فيها وتخرجي بنات يضربوا فيها. ما عليناش اخوتي، خلينا ندوزو الموضوع. واش نتوما مع شجرة الزقوم، مع هاد الكنس، مع هاد الكنوس عباد الله، مع هاد الكنوس خلونا كما كيقولوا واحد البصمة ديال العقوق، ولا شنو نقول لكم، طبعوا لنا العقوق. راه والله الا شحال من اسره اللي بزاف ديال البنات انسبيرو من هاد الداسره العاقه، وحق الله بزاف ديال البنات اللي تاسبيراو من هاد الداسره العاقه، غير ما كيخرجوش المواقع الاجتماعية يفتحوا راسهم، ولكن بزاف ديال البنات اللي ولاو عاقات وداسرات بسبب هاد الداسره العاقه وبسبب هاد الشجرات الزقوم وبسبب هاد العائلة الفاسده. دابا كنا في العقوق ولينا في الزينه، وبزاف د الناس فرحانين وناشطين وعجبهم الحال. شوف اخوتي، حنا راه حنا مسلمين، راه حنا مسلمين قبل ما نكونوا متابعين في هذه القناة ولا نتوما يا ام، ماشي انا، لا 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 لا، انا كنعطيهم للراس. نتوما قبل ما تكونوا قاطعين وكتشجعوهم، نتوما راه مسلمين، ومنين تشوفوا بحال هاد المناظر وبحال هاد المناكير خصكم تستنكروا، حيت نتوما راه مسلمين وكتبعوهم وكتشجعوهم، كديروا اللايكات، ديروا تعاليق، دايرين لهم abonner، كتشجعوهم على هادشي. منين تسمعوا واحد السيد اللي هو متزوج معايا مسرحية فيلم اخوتي، هي بصح راه كاينه في الواقع، كاين هادشي، ولكن باش تقول لي البقه غارات والبقه دارت وفعلت، انا جايكم اخوتي، بقاو مع هذا الفيديو، انا جايكم. البقه ما كتغارش، والبقه اصلا ما كتبغيش، والبقه اصلا جاية باش تخدم، والبقه اصلا جاية باش دير الذهوبات، باش دير الدار، باش دير فلوس في البنكه، باش تخدم بيهم. البقه ما كتبغيش، ما دايرش كزوج، لا دايرة كمحتوى، لا هو ولا تصيلته، وكذلك تصيلته عارفينها علاش جاية، وكذلك تصيلته كيضحكوا عليها في المجاميع، وكذلك تصيلته عارفينها جاية تخدم بيهم وحتى هما كيخدموا بيها والمصلحة ديالهم مشتركة. ولكن اخوتي ملي كنرجعوا للشرع وكنرجعوا للدين الاسلامي، هذاك راه سميتو زينة، والسيد راه متزوج وكيعيش الحب والغرام مع وحده في التعاليق اللي دخلت عنده، قالت لك من تعاليق ولا ما عرفتش بالضبط الواتساب، وجلسوا كلشي كيتغزل في شي وكلام ساقط. رجعوا للقران، الكلام الله سبحانه وتعالى: والزاني والزانية اجلدوا كل واحد منهم 100 جلده. يعني المفرقع راه خصو يتجلد، لا مفرقع خصو 100 جلده، لا هو ولا الزانية اللي طلعت معاه في الواتساب حتى هي كتحلون عليه وكيتحلون عليها. فهمتوا اخوتي؟ واش فهمتوا كلام الله سبحانه وتعالى؟ حنا راه مسلمين، وهاد الاسرة راه كيطبعوا لنا الفساد وكيطبعوا لنا الزنا. عادي نوليو نسمعوا راجل تزنا بواحد المراة عادي، مراة متزوجة مشات تزنات مع راجل عادي. حنا مسلمين اخوتي، كما طبعوا لنا العقوق ولينا كنشوفوا دراري صغار باقيين في واحد العمر اللي 15 16 ولا كيسب مو، يسب باه، يسب جداتو، يسب جدو عادي. ولينا نوليو حق الله يا خوتي، وحق الله ولينا في stage الوحش، في stage الوحش. هذا هو stage الوحش، هذا اللي كنسميه انا stage الوحش. مني واحد الرجل انا كنقول عليه متزوج بجوج عيالات، راه حتى الناموسه راه باقا الزوجة ديالو في الكواغط ديال المخزن، اما في الكواغط ديال الذمة ديالو في داكشي ديال القانون، اما بينو وبين الله راه مطلقه، حيت حطت عليه واحد التهمة اللي ما عرفناش لحد الان واش بصح ولا لا. ما نبقاوش نقربقوا على بعضياتنا، مازال لحد الان ما عرفناش المغتصب والبنت متستره والاب كيشجع على التستر. يعني كاين براءه من القانون بعدم كفاية الادلة، ولكن البراءة ديال واش بصح هو ولا ماشي هو مازال ما عرفناش. فهمتوا اخوتي؟ مازال ما عرفناش، مازال ما عرفناش واش بصح هو ولا ماشي هو. مازال يعني حسب داكشي اللي كانت كتقول الام راه خطير، الناموسه راه كتقول كلام خطير، كتقول لك هي شافت بعينيها، الخادمة قالت لك شافت بعينيها، عندهم الشاهده اللي هي خالتها، خالتها الخبر في راسكم، حتى هي قالت لك حتى هي شاهده وقع داكشي في المنزل ديالها ملي كتبقى متزوجة بالمخيصير. يا خوتي توقدوا معايا، الله يعطيكم الستر، توقدوا مع هاد العائلة الخانزه، انا كنسميها خانزه، عائلة النحس، عائلة الشوهه والعير. دابا قال لك بعض الاخوات، انا ما متاكداش ولكن هاد الخبيرة راه غنجيب لكم الصح ديالها، غادي نمشي حتى نجيب لكم الصح ديالها. قال لك مدينة فاس، كما كيقولوا درهم الفاسوخ كتبخرها، راه مدينة فاس الهضرة والخبار ديالها ما كيتخباش، راه اي واحد في مدينة فاس راه شنو نقول لكم، راه ديرها فيها غير زوينة، راه كاين الحباب وكاين العائلة وكاين الصحابات وكاين الخبيرة ملي تجي. غنمشي تنجيب لكم الخبيرة ديال هاد الدابزه، كاين ما يراجع، انا ما متاكدش، ولكن قالت لي واحد السيدة واحد الوريضه قالت لي باللي شافت العاقه وشافت بوكريشه وشافت السريعة وشافت بنته في واحد القهوة جالسين، شافتهم جالسين وكيفطروا. انا ما متاكداش باش ما نكذبش عليكم، انا ما متاكداش. قالت لك شافتهم كي جالسين كيفطروا معاهم واحد الوليد صغيور في واحد البوسيت، والبنيته جالسة قالت لك جالسة فوق الكرسي كيفطروا كيهضروا كيجمعوا وحاطين فطير وجالسين كيفطروا. انا ما متاكداش اخوتي. قالت لك شافت بوكريشه وقالت لك، قلت لها واش متاكدة؟ قالت لك اي متاكدة. قالت لك عويناتي شافوهم مزيان. قالت لك جالسين كيفطروا. قالت لك بنتو لابسه واحد ال manteau بحال اللي كحل gris والسريعه لابسه، قالت لك واحد الكسوة بحال اللي حتى هي حمراء gris بحال هكا، وحده دايرة فيهم ال chaîne وحده ما دايراش، وبوكريشه عرفتو بالجاكيت زرق. ايوا قلت لها هاد الخبيرة خصني نقولها للمتابعين ديالي. قالت لي ولكن حتى نجيب لك الخبار مكموله، راه شفتهم جالسين، ولكن مع الزربه كنت دايزه ما بقيتش واقفة زعما نجيب الخبار الصحيحة، راه كنت غير دايزه. قلت لها هاد المرة الا شفتيهم ولا لمحتيهم قولها لي نقولها للمتابعين. يعني ما كاين لا مخاصمة لا مدابزه، ديك الشيء غير في المواقع الاجتماعية خوتي، ديك الشيء غير في المواقع الاجتماعية. وانا دائما كنقولها لكم، كنقول لكم الواقع ماشي هو المواقع، دائما كنقول لكم الواقع شيء اخر، اما المواقع شيء اخر. باش غيخدموا بالمشاكل، الا ما داروش هكا خوتي راه ما غتبعوهمش وما غديروش لايكات وما يتخلصوش في الشهر يا الاخوان يا الاخوات. الوريدات ديالي دوزو بخير وعلى خير، خليتكم في امان الله.